السلام عليكم وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ على خير وبخير، ياك؟ صحة جيدة، شي بخير. هاد النهار درت عليكم طيب معكم في الحماس، ندير شوية دواز مخلط بالقرعه، بخيزو، باللفت، بمطيشه، بالفلفله، بالبطاطا، بكل شيء غنديرو مخلط فيه الطاجين. يلا شريتو هاد الحماس، تبقاي ترد على العواد، كاينه الشتا. ايوا دابا غنردوها. الطياب ديالو زوين صراحه. واعر طيابو، وقلت نشاركو مع وليداتي، علاش لا. والطياب ديال الفخار كاع زين. ايوا غندير هاك بوك هاك امكم كيتحط هو هذاك. بشحال خديتي هذا؟ 400. والله اخر تا هو 400، قد قد. هذاك خدتو من السوق، وهذا خدتو من بن معاشو، خدتو من السيد. الطياب ديالو كيجي واعر. علاش عندك الكوكوط علينا نفسك علينا الكوكوط دغيا؟ حتى هو كيطيب دغيا، البارح دغيا. هذا الخبز انا كاين الشتا دابا والحطب وكلشي فازك، ما بغيتش. الشتا زيد فحال راه تيدم البارح بالشحمه ديك القديده. هذا نردو. مثلا نتغداو. نقصي عليه. شوية الماء باش ما تحرك ديك العطريه، خليه يتقلى شوية. ديري الثومه. غندير الثومه. الفران سخن. الخبز عرفناش غادي غيطيب لنا الخبز. ديك الثلاجة من خرج من هذاك الحكمة. خارج سداو. ريك. جوج دروس هاك. خسارة ما كاينش الربيع. خاصنا بغينا هاد الفراج اللي صاوبناه غنجربوه واش غيطيب ولا لا. الخبيزات ها هما. ما بغيتش ولا بغيتش تشعل. كتشعل وتطفى، كتشعل وتطفى. صاوبناه نجربوه واش غيطيب ولا لا. ياك سخون بعدا، سخون مزيان. سخون وما عرفت طياب، ما عرفت، الله اعلم. طياب الله اعلم. ايوا يطيب. كان كيطيب دغيا وقيله. لا ماشي معاك انا. مثلا مخلطه. درتي خيلوطه. بكري يقولوا لي الدواز بلا لحم بلا والو. واش فلفل حار؟ قلب راه كي دايرة خالتي. لا حلوة هادي. قلبي لا ما لقيتيهاش راه داها عزيز. باش غنحرك هذيك فين هذيك راه المعلقة. لا ديال العود. بغا ديال العود. بديت ندير العود. هيك. سدي عليه بميكا دغيا. لا خليتها من الخضرة نسد عليه. oui قلت لك سدي عليه بميكا دغيا يطيب. يلا. ها نتوما راه كاينه الشتا كتصب تبارك الله، واخا خفيفة خفيفة ولكن راه ما تقدريش تخرجي فيها، رقيقه كتدخل. ها هي خالتي كتنشر هذاك، خليه غنخوي عليه oignon ونخليه الشتا تصبنو. هذيك خليها تم. الشتا وديك الشتا رقيقه حنا باركين بها يوم الاثنين، صافي الاثنين كل الاثنين. زعما يكون السوق عامر. هو شنو؟ واش الشتاوات والسوق الدنيا كي دايرة. ها نتوما سميتو حماس. حماس. حماس مع بالمعاش. ديال بالمعاش وشريناه البارح معانا، هي المريقه ديالو كطيب معتبره. كيشهي داكشي فيه. جيب معاك معاش ولا بيتك وجيب. هاكي ديري خيزو، ديري مخلطاه، ديري كلشي. حتى اللفت درتي. هذا اللفت هو اللفت كيجيب اللحم، ولكن حتى بيدا كيجي زوين. ها هو الدجاج ديالنا تقلى. الفلفل كلشي كتعجبني بنة الفلفله فيه. البارح درت فيه جوج. البرد هذا اللي درناه راه كتكل. ما عرفت شكون اللي جا الدار يعرف. شوية مطيشة سوريس. شي خيروطة. خيروطة وجيلوطة. والله خيروطة. غاديرها بقشرتها خالتي. حيدها غادير هذيك سوريس ديالها حكاك. نديروها من الفوق. ما لقيتيش الحارة؟ لقيت وحيده. انا ليه غتجينا حارة؟ لا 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 ويلي. وهانتي مالها طيبة. صافي وقفيها، خلاها واقفة. حوايج خضراء. دجاج. شنو نقولوا؟ ولا الداغمر ولا من زوينات. حيد الفلفل خلا بلاتي. خلا واقفة ما دير والو. صافي ديري عليه ميك. نجيب لك ميكا. انا نجيب ميكا. ها وحده محلولة سمعت فين درت. ها هي المريقه ديالنا حتى طيب ونوريكم الشكل النهائي ديالها. الصراحة الطياب فيها ديال الطين كيجي زوين. صافي نرخفو عليه البوطه، خليه يطيب على خاطره. الصحة والرايحه، وتاكلوا مع وليداتكم وبنياتكم ومع والديكم، والله يسهل عليكم والله يجيب لكم التيسير. اللي شاهد الفيديو دير j'aime، دير j'aime، والله يسهل عليكم في هاد العواشر. نشوفوا الخبز، اجي نشوف الخبز. يلا كيقلب شهيتي. طابت صافي، طابت. الخبيزه ديالنا. وكوك مابقاش كيحمر كما كان، كتكرمي فيه الخبز، عرفتي شفيه. كتحمر. شاعل. يلا وليداتي نتوما معنا كنطيبو خبيزاتنا وكنطيبو غدانا وكلشي نشاركو معاكم. يلا. وي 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 شي دربخ اخوت. مع الغديوه الصراحة خاص كلشي يشري بحال هاد الحمام. واعرين صراحة. الله يعلم على هذيك كي دارت، ما طلقتش بعدا الحروره، لا طلقتش الحروره. بسم الله. ولكن عرفتي هاد البرد وهاد الشتا راه شحال كيجي زوين هاد الحماس طايب يترتر لك مع راسو. مرت خصيصه صايمه وانا نعيط لها صايمه. ثاني صايمه اليوم. ترول لك الخضرة. تبارك الله تبارك الله. خضرة مخلطه، درنا كلشي. كلشي درناه. مطيشه، خيزو، القرعة، بطاطا، شوفي حنا الفلفله، قلنا درنا خيلوطه مع البخار. هاد المرأة الدويزة تاعت البرد، دوا البرد. نجيب الخبز، خبيزات. هما الفشفش. يلا وليداتي هادو غدانا، الله يسهل عليكم والله يجيب لكم التيسير. كنطيبو كنلوحو اي حاجة كنشاركها معكم، لا تنساوش ليا j'aime، الله يسهل عليكم والله يجيب لكم التيسير. وهذا هو غدانا اليوم، بالصحة غداكم. يلا بالسلامة عليكم، وفيديو اخر ان شاء الله جديد ان شاء الله. وقبيل يا ربي يا ربي تسهل عليكم. اليوم كاين الشتاء وربي يرحمنا، الحمد لله اللهم لك الحمد.